Bon، السلام عليكم. المحل تاعنا، غير نبداو بالعنوان هو الاول. المحل تاعنا متواجد في مركز تجاري بارك مول سطيف، الطابق الاول. كي تهبطي juste من l'ascenseur يقابلك الحانوت الفينا مودا، الطابق الاول. نبداو على بركة الله. Bon، هادو les modèles اللي صورتهم لكم البارح راهم قعدوا فيهم غير 36 38. سمعوني مليح، تفرجوا الفيديو مليح باش غدوه كي تجي ما تقوليليش هذه درتها هكذا ولقيتها هكذا. راهم قعدوا فيهم هذو غير 36 و 38، 36 و 38. راهم كانوا يديروا 3 ملايين و200، راهم مليون دوكا غير 36 و 38. يعني اللي تكون la taille 36 38 تجي تهزو. راهم امبارح كانت quantité ما شاء الله، اليوم هامرو واش بقات واحد 15 حبه منهم. 36 38 كانوا يديروا 3 ملايين و200، 2 ملايين و800، 14 حبه. دوك راهم ولاو كامل يديروا مليون. بالنسبة لهذا اللي سقسونا عليه والناس كامل دات منه، واليوم راني توفرت لكم منه قريب 200 قطعه. Les tailles، les couleurs، les tailles، ناكد ونزيد، ناكد ونزيد، les tailles راهم يبداو من 36 الى غاية 58. تعرفوا شنو la taille 58؟ يعني معناه الناس كامل تلبس. Les couleurs كاين في الروج، كاين في ال bleu، كاين في الباج هذه، كاين في ال vert بقوه، كاين في الروج، وكاين في هذا الموف. ها les tailles كامل متوفرين. الناس اليوم كاين اللي جاو ما لقاو شوية les tailles، مع العشوه خلاصو. اني زدت وفرت لكم منهم les tailles كامل بمليون. اللي كان هذا الموديل، يعني ناكد ونقول باللي راهم les tailles فيه disponibles. كاين هذا الموديل، وهذا البارح كان مكانش، كانوا كاينين حبات برك منه، حبات في ال vert. اليوم راهو ال bleu تاعو disponible، فيه les tailles حتى 58، les tailles حتى 58 في ال bleu. في الباج فيه 46 48، وال vert تاعو فيه حتى 58 كذلك. ناكد ونقول ال vert تاعو راه مازال كاين وراني توفرت لكم منه. La livraison اختي ما كانش في ال solde، باه نكون معاكم صريح. اللي يقولوا لي la livraison، راه ما عنديش la livraison في ال solde، parce que انا هذا ال solde راني نديرو، ما نقدرش دوكا livrer ك حاجة من بعد ترجعيها لي في ال solde و la taille في غنى عنه. فهمتيني وما فهمتينيش؟ اللي تجي تفضل المحل، راه كاين ال quantité، وراني كل يوم نوفر لكم الشيء اللي قدرت عليه. واش عندي في محلاتي كامل راني جبتو soldé تو. هذا كامل بمليون. هذو صورتهم لكم امبارح في story، كانوا كاينين حبات، اللي جاو الصباح ملحقوا بيهم ومن بعد خلاصوا. فيه 42، شوفي لي les tailles اللي فيهم هذو، 42، 44 و 46 و 48، زوج حبات في الروج، ثلاثة في الموف. هذو هاو كان يدير 1890، باه الواحد يكون معكم صريح، راهو غير بمليون. Cachemire original تاع الروس، la marque هذه تاع الروس بونيبال. كاين هذا ثاني ال noir، حبات 42، هذا حبه 46 وهذا حبه 44 في ال noir simple ما فيه والو. هذو اني قلت لكم زدت وفرت لكم منهم البارح، صورت لكم في ال story وما لقيتوش منهم، انا زدت وفرت لكم. 40 وحبه 46. Florence، زوج حبات 40، حبه 46. زيدي. 42. 42. ما لقيتيلهاش، معليش كملي في الموف. في الموف واش كاين؟ في الموف عندنا حبه 38. حبه 38، زيدي. وحبه 40. 40 بصح يلبس، هذا يلبس، ما تخافيش منه. هذا 40 حتى 44 تاعو. زيد شوف الحبة الاخرى اللي بقات 42. خلاص هذو كملنا معاهم. ولي تشوفي هكذا. Bon، هذا ثاني تاع البارح صورناه في story، لبساتو الطفل البارح في story، الناس كامل سقساونا اليوم عليه الصباح. كاين اللي جاو داو منه لقاو فيه les tailles، لقاو اللي ما لقاوش راني توفرت لكم منه quantité. كاين في حتى ال 48، كاين بلا capuche، كاين sans capuche، في حتى ال 48. اختي كي تشوفيه هكذا بالك ما يعجبكش ولا، بصح كي تلبسيه تدي منه زوج بلا ما تحسي. ها شو les paires، الخدمة finition، تلقاي خيط خيط، كنت تلقاي خيط خارج في الخياطة رجع لك دراهمك fois deux، خيط ما كانش خارج. والموديل تاع اليوم، يعني الموديل تاع اليوم، يعني كي نقول لك ال solde اللي فيه l'affaire، الموديل اللي فيه l'affaire تاع اليوم، هذا فيه l'affaire اليوم، هذا موديل فيه l'affaire، راكم تسمعوني. هذا فيه les tailles حتى ال 48 50، جاي manteau بال daim، بال daim، بصح ال daim تاعو مخلط بال cuir، حاجة روسية يعني ما تلقاي فيه حتى بلاصة. فيه ال noir وفيه ال bleu nuit وفيه ال gris، فيه noir. وال bleu nuit وال gris. هذا موديل تاع اليوم، هذا ما الناس كامل تحوس عليه. في حبه فريدة موف. حبه فريدة موف. ها شو la taille، الله يبارك، شو la taille قد ما تلبس. شو هذا l'affaire هذا اختي، تربعي بيه وتشتي بيه، هذا l'affaire. قداه كاين ها؟ 1890 مليون. الفينا luxury تاع الحانوت التحتاني، manteau بونيبال. راكم دخلتوا دوك في ال luxury، كملتوا مع الموضة وال style، راكم دخلتوا في ال luxury. هذا ثاني ها في حبات daim وحبات cuir. هذا تاع اليوم، ها بال cuir هذا اللي تديه بصحتها. هذا راهو cuir والله غير original. حل شوف شحال la taille تاعو. هذا اللي تديه بصحتها، كي نقول لك بصحتها، هذا حبه فريدة جات cuir، باقي كامل daim. 46 راني نقول cuir original، cuir original، ها cuir original اللي تديه بصحتها. الباقي كامل daim، هو نفس الموديل كلش، شني مخدوم في ال daim مخلط بال cuir. هذا الموديل تاع غدوه، هذا الناس كامل سقساونا اليوم عليه، parce que لا غالب الصباح كانوا زوج حبات ولا ثلاثه. جور قالوا لنا طمعتونا منه، قلت لهم راهو كاين منه، والناس اللي راهم يتفرجوا، اللي راهم يشوفوا، راهم على بالهم. راني قلت لهم نزيد نجيب منه، وبالفعل اني وفرت لكم منه quantité ما شاء الله. ومازال ال cape اللي سقساوني البارح، كانوا زوج حبات ثلاثه. اليوم راني كملت لكم الحانوت تاع العلمه والحانوت تاع سطيف، جبت لكم les capes كامل، les tailles كامل. خلينا من الموديل هذا، شافوه، جبد لهم الموديل هذا، الله يبارك. شوف شوف هذا، البارح كانوا فيه زوج حبات، الصباح من حلو طاروا بهم، ومن بعد زادوا جاوني قالوا لي غير طمعتنا، قلت لهم راهو كاين les tailles. هذا تقدر تقول standard، يلبس حتى 58، يعني انت والحزام تاعك وتصرفي فيه كيما تحبي وتشتي. les capes البارح هذا ثاني قالوا لي لا ما كانش، انا جبت لكم منه. مهم اي حاجة تسقسيوني عليها وتكون عندي ما نبخلكش، اي حاجة تسقسيني. هذه veste cuir اختي العزيزه، cuir والله غير 4 ملايين و800 كنت نبيع فيها والله. هاي اليوم غير بمليون بقات حبه، انا ما نبخلش الناس، خليهم يستفادوا. ها ما تلقاها حتى بلاصه، حانوت حانوت ما تلقاهاش فيه، كون يروحوا دوك للترك ما يلقاوهاش. هذه في الروس اختي، هذه سلعه تاع الروس. وين نروحوا؟ وين هذا؟ البارح ما نعتناهش، وفيه les tailles، يتلبس 3 كار ويلبس حتى ال 48. cachemire glacé، منه manteau منه حجاب، فيه les couleurs و les tailles. هذا البارح ما صورناهش. تباعوا الصباح كامل، ثلاثة ستة، بقاو ست حبات. bon نجيوكم لهذا ثاني، طلقتوا لكم في story وقلتوا لي محمد كاينه غير حبه. انا ما نقولكش كاينه حبه اختي العزيزه. هاو شحال كان يدير، ها الفينا luxury بونيبال كان يدير 21 190 في 2 ملايين و200، راهو غير بمليون. وفرت لك منه quantité ما شاء الله، ها quantité ما شاء الله، les tailles حتى ل 54، quantité ما شاء الله، les tailles حتى ل 54. parce que البارح حطيت لكم في story قلت لي كاين حبه ولا زوج، سما الشيء اللي كان في الحانوت هذا البارح soldيناه خلاص، حانوت فرغ. عاودنا جبنا من العلمه الصباح، زاد كيف كيف نص نهار اللي لحقوا العشوه قال لك ما لقيناش. دوكا راني وفرت لكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله quantité. هذا البارح ما صورناهش والناس كامل اليوم سقساونا عليه. هذا رقش شحال راهو يدير؟ 800 الف مش مليون. هذا الموديل الوحيد اللي يدير 800 الف ويلبس فيه اللي طاح حتى 44، يدير 800 الف، فيه quantité ما شاء الله. ال sweat هذا حاجة جديده، شحال راهو يدير؟ كان 680 دوكا يدير 400. كان 680 دوكا راه 400، فيه promotion. ها ال sweat تاع البنات. ها bon نعطيكم هذا كيعود ملبوس، ها هو كيعود ملبوس. نمشي لكم لل manteau ال gris اللي الله يبارك كان اقبال جد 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 كبير. ال manteau ال gris تاع 500 الف، راهو فيه les tailles من ال M لل XL، خلاصت ال S تاعو، واني وفرت لكم منه quantité ما شاء الله. هاو ب 500 الف. سامحيني، ال doudoune، ال doudoune ها واش بقى منها les tailles، يعطيني les tailles تاع ال doudoune واش بقى منها. doudoune قاعد 38 وال 40 وال 42، ما كذبنيش ربي، بقات حبه ولا زوج 44. doudoune اليوم مشات اليوم ما شاء الله، اللي يجي يدي doudoune زوج ثلاثه، لانها doudoune كيما هذه ب 500 الف كانت تدير 1200. شوفي من الداخل كامل مبطنه، la fourrure، la capuche، كلش démontable. 3 XL 46، واحدة فريده. وهي في ال courte، هي في ال courte مش في الطويله، في ال courte حبه فريدة 3 XL 46 والباقي كامل 38 40 42. هاني توفرت لكم شي اللي نقدر عليه. ال doudoune الزرقاء ها واش بقى منها ثاني، كان عليها اقبال ما شاء الله لانها couleur جديدة في la doudoune، généralement ما يخدموش les doudounes في هذه la couleur، كان اقبال عليها ما شاء الله. ال bleu nuit القصيرة ها واش مازال منها. L'essentiel اني نصور لكم واش كاين. بالنسبة للفيستا هذه ثاني، البارح حطيناها في story، الناس كامل سقساونا عليها، زدنا وفرنا منها les tailles. الحجابات ها واش بقى، ما بقاش بزاف quantité، الله يبارك، كان اقبال ما شاء الله. حجابات ها واش بقى، ما بقاش quantité كبيره. La doudoune ثاني هذه demi اني وفرت لكم منها، ها واش كاين. شمس شي اللي مشى واللي قعد انا جبت لكم منه. كاين ثاني عفايس مازلنا ما صورناهمش، اللي هما الخمار تاع 50,000 جبت لكم اليوم. اليوم اللي يجي يشري manteau يلقى روحو يشري في حوايج اخرين، قالوا له ما صورتهم لناش. كيما هذو les sabots شحال راهم؟ 300 كامل تاع الترك، حاجة مليحه. كيما هذه ما صورناهاش، طلقناها قبيل في story، دير 400. دوكا الصباط راهم مقطوع وحنا مازالت عندنا quantité منهم ما شاء الله، دير 400 الف. ها كاين بزاف حوايج قالوا لنا ما صورناهم لكمش، parce que الله غالب حنا بازينا لكم على ال manteau ونسينا الحوايج الاخرين. راني صورتهم لكم اليوم، فيهم من 36 حتى ل 40 les pointures تاعهم هذو. بالنسبة ثاني الحجابات ها واش مازال، حاجة مش كبيرة بزاف. لازم تجي وتقيسي وتشوفي وتلبسي وتخرجي راضيه. دوكا واش بقى؟ هي الخمار تاع 50,000 وفرنا منه بزاف بزاف بزاف، كاينه quantité خمار ب 50,000، ها هو كاينه منه quantité. اصبر تشوف واش عندنا. ها عندنا ثاني les manteaux هذو ثاني طوال، les manteaux هذو طوال 3 quarts، les tailles تاعهم 38، 40 حتى ل 42. هاي 42 اللي تلبس ال manteau يعني طويل هذا 3 كار ولا ليكات وحده، هذو كامل ها طوال مليون. اسمع الشيء اللي بقى في الحوانت منه من كامل جبتهم لكم، هام 38، 40، 42. ها كيما هذه 40 الفينا ما شاء الله، هذو كامل راهم بمليون، هذو كامل راهم مليون. Bon ال manteau ال vert راني قلت لكم هذا راني وفرت لكم من شويه. ال live تقطع على جال connexion، بارطاجيو لنا ال live على قد ما تقدروا على جال connexion شويه. Bon هذو تاع قش الولاد كامل ب50,000، هم كاين عروض خاصه، هاي عرض خاص ب50,000، يعني اللي تكون قد بنتها ولا قد بنو ولا قد بنها يزو يشريو ب50,000. حوايج ما شاء الله تاع 280، تاع 400. انا راني ندير déstockage، تعرف شنو déstockage؟ يعني راني مفرغ في المحلات تاعي علشان كاينه collection جديدة وكاينه ان شاء الله موسم جديد رانا داخلين فيه. ربي يعطينا الخير ونحمدوا ربي على النعمة هذه والغيث اللي عطاها لنا ربي. ومرحبا بكم كامل عند الفينا مودا، بارطاجيونا ال live على قد ما تقدروا. Les vestes courtes ثاني ما صورتهم لكمش، راهم كاين منهم quantité كبيره. ها les vestes courtes، الناس اللي تلبس courte، ها كانت 2,290,000، دوكا راهي غير بمليون. ها هادو كامل راهم غير بمليون. ها ال serpent هذه بارح سقسيتوني عليها بزاف، هاني زيد جبت لكم منها، هذو راهم كامل بمليون. مرحبا بكم. المحل تاعنا نذكروا باللي راهو يفتح من 10 تاع الصباح ل10 تاع الليل، 9 تاع الليل، من 9 تاع الصباح ل10 تاع الليل هكذا، من 9 تاع الصباح ل10 تاع الليل، من 9 تاع الصباح ل10 تاع الليل. هذاك الموديل برك والله غازي نذكركم به. هذو ها فيه الفيستا ثاني ما صورتلكمش، فيه فيستا الله يبارك تسخف ما شاء الله، فيها les tailles، فيها les couleurs، فيها الالوان. ها شو الله يبارك، شو ما شاء الله. بارطاجيونا ال live على قد ما تقدروا باش بربي ان شاء الله السمانه الجاية ندير لكم عروض جديده. مرحبا بكم.